السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في تمام الصحة والعافية. وانتم كتشوفوا الفيديو ديال هذا النهار، سمحوا لي على الغيبة اللي طولت عليكم. في هذا الفيديو غادي نشارك معكم كيكة ديال المنداري او البرتقال او كل واحد اش كيسميه. المهم داك المنداري برتقال الصغيور، هذا هو الوقت ديالو، يلاه بان دابا شوية، نستغلوا الوقيته ديالو ونصوبوا منه كيك. نخليكم مع المقادير والطريقة ديال التحضير وهانتوما معايا. هنا عندي 3 د المندريات غسلتهم مزيان مزيان، غادي نقطعهم نحيد لهم الا كاين فيهم شي عظيمة والجلفه. عندي كاس لارب ديال الزيت، كاس السنيده، 3 د البيضات، sachet ديال ال vanille وجوج خمارات، الدقيق حسب الخليط، وقبيصه د الملحة كما كنقول لكم دائما. في ال Moulinex غادي ندير جميع المقادير كيف ما كتشوفوا الا الخمارات والدقيق هما اللي غادي نخليهم اخر حاجة. غادي نطحن الخليط ديالي مزيان مزيان، المندري، البيض، الزيت، سنيده، ال vanille، كلشي غادي نطحنو في ال Moulinex مزيان حتى ينسجم لي الخليط مزيان ويتطحن وما يبقاش داك التكتلات ديال المندري. كيف ما كتشوفوا معايا طحنا كلشي، غادي نكبوه دابا في ال bol وغادي نزيدو عليه فقط بقاو لنا غير الخمارات، جوج sachets ديال الخميره الحلوة وزن 8 غرام 8 غرام، والدقيق انا غادي نشارك معكم شحال هزات لي ديال الطحين. خليكم معايا تشوفوا الطريقة ديال التحضير ديالها، راه كتجي بنينه وزوينه وسهلة واقتصادية. جربوها وردوا عليا في les commentaires لتحت، ما تنساونيش من les likes، ما تنساونيش من les commentaires الزوينة ديالكم اللي كتحفزني باش نزيد نعطيكم اكثر واكثر، وتخليو لي واحد commentaire زوين بحالكم. كيف ما كتشوفوا كبيت الخليط ديالي في ال bol، غادي نزيد عليه الدقيق ال force. انا درت هنايا ضفت الكاس الاول، كيف ما كتشوفوا راه غربلته، ضروري تغربلوا الدقيق واخا يكون مغربل عندكم من قبل تعاودوا تغربلوه. هزت لي الكاس الاول وغادي نزيد الكاس الثاني، وانا كنغربل وكنخلط، وغادي نشارك معكم شحال خدات لي ديال ال force. وانتم شوفوا بقاو تضيفوا شوية بشوية حتى توصلوا للخليط اللي بغيتو، حيتاش الدقيق كيختلف من نوعية لنوعيه، كاين اللي كيشرب وكاين اللي ما كيشربش. هانتوما كما كتشوفوا راه ضفت الكاس الثاني وباقي الخليط يعني خفيف. هنا غادي نزيد واحد ربع كاس، نتوما كتشوفوا واحد ربع كاس. انا غنشارك معكم شحال بقى في الكاس باش تعرفوا شحال خدات لي. وزدت داك جوج sachets ديال الخميره الحلوة، غادي نغربلهم، ضروري تغربلوا الخميره ديال الحلوة، غادي نغربلهم مزيان. كما كتشوفوا راه كتبقى داك التكتلات، نحاولوا نغربلو باش ما كيجيناش داك التكتلات في وسط الخليط. صافي كنجمعوا الخليط ديالنا كيف ما كتشوفوا راه كتجي لذيذة وهشيشه، كتجي راه في الخليط ديالها كتبان بانها هشيشه. هانتوما كما كتشوفوا راه بحال دايرين لها دانون وهي راه ما فيها لا دانون لا والو. صافي كيف ما كتشوفوا هانتوما الكاس اللي عبرت ديال الدقيق راه خدات لي جوج ديال الكيسان وربع. كيف ما كتشوفوا تقدر نتوما تاخذ لكم جوج كيسان، تقدر جوج كيسان ونص على حسب. صافي ها هو الخليط، كنوريكم القوام ديالو كيفاش داير. غادي ناخذ هذا ال moule، خذوا اي moule، moule طويل، اي moule يعني خذوه. انا راه كنعيا ما نشكل في les moules وكنرجع لهذا ال moule العادي هو اللي كنرجع له وكيعجبني الصراحة في التقطيعه ديال الكيك وكلشي كيجي زوين. صافي غادي نكب الخليط ديالي وغادي ندخلو للفران يطيب. انا راه سخنت الفران من قبل، يعني بغيتو ديروا الكيك ديالكم في الفران بارد يمكن لكم. انا حيت بغيتها زعما دغيا توجد، توجد هكايا ال goûter، درتها سخنت الفران وعاد غادي ندخلو الكيك ديالي. هانتوما كما كتشوفوا. جربوه جربوه، راه كيجي زوين. راه هذا هو الوقت ديال المندري، استغلوا الوقيته ديال المندري وتصوبوا هذا الكيك هذا. هانتوما كما كتشوفوا غادي ندخلو للفران وغادي نرجع معكم من بعد ما نخرج الكيك ديالي من الفران. ها هو الكيك ديالي من بعد ما خرج، من بعد ما طاب، راه كيجي هشيش ورطب. هنا راه باقي سخون، يلا حيدته من ال moule. هانتوما كتشوفوا راه كيجي هشيش بزاف، رطب ولذيذ. ومني كتكون كطيب الكيكه في الفران كتعطي واحد الريحة في الدار زوينة بزاف. انا هنايا خديت ال confiture ديال ال fraise ودهنتها، يمكن لكم تدهنوها بالعسل اولا بال confiture ديال المشماش اولا باش ما بغيتو. انا هو اللي كاين عندي في الدار هو اللي قضيت به. دائما كنقول لكم تصوبوا شي حاجة زوينة ولذيذه بداكشي اللي كاين عندكم في الدار، يعني الانسان بلا ما يتكلف ويخرج عادي يشري الحاجة باش يصوب واحد الكيك ولا واحد الشهيوه. صافي هنايا دهنت بال confiture ديال ال fraise وغادي نرش بالكوك كيف ما كتشوفوا. هانتوما راه رشيت هنا بالكوك، يمكن لكم ديروا لها نتوما لوز effilé، كاوكاو effilé، يمكن لكم ديروا الشوكولاط، يمكن لكم ديروا تغلفوها بالشوكولاط، راه المنظري كيتواتى مع الشوكولاط. انا اكتفيت بالكوك صراحة، تشهيت الكوك وصافي، حيت شحال هادي ما درتو وصافي. الانسان كينوع وكيبدل وكيشكل. صافي درت لها غير كتزيين بسيط وخليتها تبرد باش نديرو بها ال goûter كيف ما كتشوفوا. كنتمنى الكيك ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه وتخليوها ليا في les commentaires وتشاركوه مع الاهل والاصدقاء ديالكم، وتخليو لي like عافاكم باش تخليو j'aime باش يطلع القناة ديالنا وتفعل لينا القناة ان شاء الله بحول الله، علاش لا، ونزيدوا للقدام ان شاء الله بحول الله. كيف ما كتشوفوا هذا هو الكيك ديالي اللي شاركت معكم هذا النهار. ان شاء الله مازال جايين وصفات جداد، مازال ان شاء الله جاي الجديد. شجعوني ب les likes وب les commentaires ديالكم باش نزيد نحط ونزيد ان شاء الله بحول الله. وكنتمنى هذا الفيديو ديال هذا النهار يكون نال الاعجاب ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله ووصفه جديدة ان شاء الله بحول الله. الى اللقاء. غادي نخليكم بعدا تشوفوا الكيك ديالي للداخل كيفاش جا. غادي نقطع لكم واحد ال morceau تشوفوا الكيك ديالي من الداخل كيفاش جا، هكا تاخذوا فكرة وصافي باش تعرفوا الهشاشه ديالو. هانتوما راه باقي سخون ولكن انا راه قطعت لكم باش تشوفوا. هانتوما كيجي صراحة زوين. هانتوما راه داك المنظري ما كيجيش كاع باين، صافي طحناه في ال Moulinex ما كيجي لا باين، ما كيعطي لا مروريه لا والو، وزوين لهاد الوقيته هادي. يعني المنظريه دابا البرد ما كنقدوش حتى ناكلوه، اللهم نديروه في les cakes. والى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله. خليتكم على خير، السلام عليكم.